سيجار الزلابيه jamais لا ينجح معاك ويخرج لك معجن ويتفتح لك في المقله. جبت لك الوصفة الاصلية التجارية الناجحة ومضمونه 100%. شوفوا الشكل واللون، بسم الله ما شاء الله، كيما اللي يتباع برا طبق الاصل. جبت لكم الوصفة من عند la famille تاعي اللي مشهورين ومعروفين بها وعندهم اقبال كبير عليها خواتاتي. شوفوا بسم الله ما شاء الله، يخرجوا لكم معسلين حتى للقلب. كما عودتكم على المصداقية تاع الوصفات، تلقاو الرابط تاع هذه الوصفة في هذا الفيديو، راكم رايحين تلقاوها بالتفصيل الممل. اللي بغات تسترزق على روحها، دائما نقولها ونعاودها، هاي لكم الوصفة خواتاتي والرزق على ربي. وبالنسبة للشكل شكلوه كيما تبغوا، تبغوه صغير كبير لكم الاختيار، الصح كامل راه في الوصفة.